السؤال الثالث، وطبعا هذا نابع من لأن الكثير من المسلمين غير مطلعين بالتفاصيل على العقيدة المسيحية، فيسألون كالتالي: هل المسيح إنسان أم ابن الله أم الله؟ هل المسيح إنسان أم ابن الله أم الله؟ ويقولون أنكم تحيرون، يعني مرة تقولوا أن المسيح إنسان، مرة تقولون أنه ابن الله، مرة تقولون أنه الله، فاختاروا لكم لقب واحد أو صفة واحدة. وطبعا هذا افتراض يفترض أن إنسان تتناقض مع ابن الله تتناقض مع الله. ماذا لو كان هذا الافتراض خاطئ؟ خلينا نشوف. أولا أوضح عقيدة المسيحيين بالتفصيل وباختصار. المسيح في نظر المسيحيين هو كلمة الله، وبما أنه كلمة الله يحق أن نسميه ابن الله، لأن هذه البنوة كما قلنا وكررنا مرارا أنها ليست بنوة جسدية، هي بنوة انتماء، هو من الله ولذلك سمي ابن الله. مثل وهذا يعني هذه الصفة نستخدمها مع الإنسان، نستخدمها مع المكان، نستخدمها مع المدن، مع البلدان. لأن رشيد من المغرب يسمى ابن المغرب، فالانتماء أنه أنه لأن فلان ابن فلان لأنه منه جاي منه فيسمى ابن. المسيح هو ابن الله لأنه كلمة الله، منه، نابع منه، انتماء للذات الإلهية فيسمى ابن الله. فالتسمية كلمة الله وتسمية ابن الله ليس هناك تعارض بينهما. وبما أن الله لا يتجزأ ولا يمكن تقسيمه، فكلمته يطلق عليها أيضا اسم الله، لأنه لا يمكن أن يكون الكلمة منفصل عن ذات الله، لا يمكن أن نجزئ الله أو نقسمه أو نقطعه، وبالتالي لو صح التعبير أي جزء منه يمثله. الكلمة كلمة الله يحق أن نسميه الله أو ابن الله. فالمسيح هو الله في باطنه، في الباطن الذي لا نراه، في جوهره هو الله. ولكن أيضا المسيح إنسان في ظاهره، هو إنسان في الصورة التي نراه عليها، لكن في باطنه في الجوهر الذي لا نراه هو الله. وبالتالي لا تعارض بين الثلاث صفات. هو ابن الله لأنه كلمة الله، هو الله في باطنه لأن كلمة الله لا يمكن أن تفصل عن الله، وبالتالي يصح إطلاق الله على الكلمة، وهو إنسان في الصورة التي ظهر فيها، وبالتالي ليس هناك أي تعارض. هل هناك أدلة؟ طبعا الأدلة كثيرة، أي واحد يقرأ الإنجيل سيجد الأدلة موجودة في كل صفحات الإنجيل، لكن نأخذ بعض المقتطفات. طبعا في إنجيل يوحنا من البداية موجود: في البدء كان الكلمة المسيح، ولكن في البدء في جوهره، والكلمة كان عند الله، وكان الكلمة الله، لأنه لا يمكن فصل الكلمة عن الله، فالكلمة هو الله. وبعد ذلك يقول كل شيء به كان. لاحظ أنه هذه صفة تختص بالله، وبغيره لم يكن شيء مما كان. إذا ما فيش أي شيء موجود دون الكلمة. والكلمة صار جسدا، هنا أنه صار إنسان، التجسد، وحل بيننا، ظهر في صورة، ورأينا مجده، رأينا مجد الكلمة خارجيا ظاهرا. إذن نحن في بداية يوحنا موجودة كل هذه العقائد التي تحدثنا عنها. ولكن قد يقول قائل أن هذا كلام يوحنا، أين كلام المسيح؟ طبعا لو تأملت في كلام المسيح موجود أيضا. مثلا السيد المسيح قال: أنا هو الطريق والحق والحياة. الحق هو الحق سبحانه، لا يمكن أن نطلق كلمة الحق على إنسان، أن هذا الإنسان هو الحق بالألف واللام.
ولذلك نقول عبد الحق. عبد الحق يعني عبد الله، ولذلك نقول الحق سبحانه. هل يستطيع أي رسول أو نبي أو أي شخص يقول أنه الحق؟ مستحيل. طبعا السيد المسيح قال الذي رآني فقد رأى الآب، والآب هو اسم آخر نطلقه على الله. الذي رآني فقد رأى الله. بعض الإخوة المسلمين يبدأوا في التحايل على هذه الآيات وإيجاد مخارج لها لأنها واضحة كل الوضوح، فيقولون الذي رآني فقد رأى أعمال الله. لا، الآية لا تقول أعمال الله، الذي رآني فقد رأى الله. هل يستطيع أي إنسان حتى لو كان نبي أن يقول هذا الكلام دون أن ينعت في الإسلام بأنه مشرك وبأنه قال كفرا؟ هل تستطيع يا مسلم أن تقول الذي رآني فقد رأى الله؟ شيخ مثلا زاهد ورع تقي، هل يستطيع أن يقول الذي رآني فقد رأى الله؟ لا يستطيع. إذن بما أنك لا تستطيع وستتهم بالكفر إذا قلت هذا الكلام، إذن المسيح قال بأنه هو الله. أنا في الآب والآب في، قال أنا في الله والله في. تخيل لو جاء مسلم الآن وطلع أمام الناس وقال أنا في الله والله في، سيتهم بالكفر وبالشرك. إذن المسيح اعترف بألوهيته وقالها صراحة، وإلا لماذا ستكفرون شخصا قال أنا في الله والله في؟ إذن هذه الآيات صريحة وواضحة وجلية أن المسيح قال أنه هو الحق سبحانه، وأن الذي رآه فقد رأى الله، وأنه هو في الله والله فيه. ما فيش مجال للشك. تقرأ الإنجيل وتخرج بخلاصة تانية غير أن المسيح قال أنه هو الله. هل المسيح قال أنه ابن الله؟ طبعا. لكن أنا فقط اختصارا للوقت سأذكر فقط يوحنا 9 والآيات 35 إلى 37. لما شفى يسوع الأعمى جاء وقال له أتؤمن بابن الله؟ سأل الأعمى فأجاب وقال من هو يا سيد لأؤمن به؟ فقال له يسوع قد رأيته والذي يتكلم معك هو. الذي يكلمك هو ابن الله. ما محتاجاش تأويل، ما محتاجاش تفسير، ما محتاجاش لف ودوران. إذن المسيح قال بأنه ابن الله، المسيح قال بأنه هو الله، والمسيح كان ظاهرا أمامنا أو أمام التلاميذ وقالوا عنه بأنه إنسان. فإذن هو جمع الثلاثة وما فيش أي تعارض